بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم أصدقائي في الجزء الثاني من الصعوبات القرائية. وكلمات درس اليوم هي كالتالي: حاولوا أصدقائي إيقاف الفيديو وقراءة أو محاولة قراءة هذه الكلمات. وأول كلمة أجندا. كما تلاحظون أصدقائي فالكلمة تتكون من 3 مقاطع. الأول وهنا لا يشكل أي مشكل، ينطق مثل كلمة لا. المقطع الثاني هنا ينطق لأن أمامه عندما يكون أمامه ينطق مثل كلمة جو. هنا أصدقائي يتغير نطقها حسب موضعها في الكلمة وحسب الحرف الذي يتبعها وحسب أصل الكلمة. هنا سينطق ان مثل كلمة 20. والمقطع الأخير هو دونك تنطق الكلمة أجندا وليس أجندا. مثال على هذه الكلمة: Attendez, je le note dans mon agenda. Accueil. هذه الكلمة أصدقائي se prononce en 2 syllabes، مقطعين صوتيا. الأول مثل كلمة لا، والثاني يتكون من أحرف عديدة C U E I L. C أصدقائي ستنطق Q لأن أمامها U مثل كلمة accord. والمقطع الآخر المتكون من U E I L se prononce سينطق œil مثل كلمة écureuil. الكلمة إذن ستنطق accueil. Mon frère travaille à l'accueil de ce magasin. joyeux. كما تلاحظون أصدقائي كلمة joyeux Y هنا حينما يكون بين حرفين، بين entre deux voyelles، يعادل أو يساوي 2i. إذن يمكن تقسيم هذه الكلمة إلى قسمين. هنا سنطق مثل كلمة je، و OI تنطق مثل كلمة toi. المقطع الثاني X. هنا أصدقائي X الحرف اللي في الأخير لا ينطق، se prononce pas، ne se prononce pas. I هنا ينطق ي لأن أمامه ي مثل كلمة pied. وأخيرا حينما لا تكون متبعة بكونسون تنطق مثل كلمة دونك الكلمة ستنطق joyeux. J'ai vu Ian à la plage, il avait l'air joyeux. Exagéré. Voilà mes amis le mot exagéré. X هنا ينطق gz لأن X حينما يكون entre deux voyelles ينطق gz. إذن يمكننا تقسيم هذه الكلمة إلى 4 مقاطع. EG تنطق مثل كلمة règle. ZA ستنطق ZA مثل كلمة hasard. et voilà G ستنطق هنا وأمامها أكسون، إذن ستنطق G مثل كلمة génie. و R ستنطق R مثل كلمة rêve. بقيت لنا ER ستنطق I لأن ER تشكل لنا أفعال المجموعة الأولى، إذن مثل كلمة chanter. Pour améliorer votre prononciation, n'hésitez pas à exagérer l'articulation. dehors. الكلمة أصدقائي تنقسم إلى قسمين. de مثل كلمة devant. HORS. H هنا أصدقائي لا ينطق، حرف صامت لا ينطق. وأيضا S الحرف الذي في الأخير أيضا هو لا ينطق، فقط الحرفين O إغ هما اللذان ينطقان فقط.
or مثل كلمة fort. Elle a joué toute la journée dehors. Dessus. الكلمة أصدقائي تنقسم إلى مقطعين. DE se prononce de. انتبهوا أصدقائي لا تنطق د ولا ض إنما تنطق de مثل كلمة devant. المقطع الثاني SS se prononce ici S se prononce S مثل كلمة classe. U se prononce U مثل كلمة tu. Donc الكلمة S هنا أصدقائي لا ينطق donc الكلمة تنطق dessus dessus. Surtout n'oubliez pas d'écrire l'adresse dessus. Aujourd'hui. الكلمة أصدقائي تنقسم إلى 3 مقاطع صوتية. AU se prononce O مثل كلمة fou. المقطع الثاني الحرفين OU se prononce O مثل كلمة fou donc joue. R تنطق R مثل كلمة car donc jour ou jour. المقطع الثاني H الأخير عفوا H لا ينطق. U et se prononce oui مثل كلمة 8. C'est l'anniversaire de ma fille aujourd'hui. Elle a 8 ans. Feuille. هذه الكلمة أصدقائي تتكون من مقطع صوتي واحد. F تنطق ف مثل كلمة فيلم. E لا ينطق هنا أصدقائي. الأ الذي في آخر الكلمة لا ينطق. E U I 2 L se prononce œil مثل كلمة écureuil donc feuille. La terrasse est couverte de feuilles. naïf. هذه الكلمة أصدقائي يوجد فيها حرف إي فوق نقطتين تسمى بالفرنسية تريما وهذا يعني أن الحرفين وجب أن يقرأ بمقطعين صوتيين. Na NA se prononce na مثل كلمة canard. I se prononce I مثل كلمة ici. Et enfin if se prononce f مثل كلمة neuf donc naïf. Ne sois pas naïf, elle ne viendra pas. crier. هذه الكلمة أصدقائي تنقسم إلى مقطعين. الأول C R E accent تنطق se prononce crée مثل كلمة crédit. المقطع الثاني ER يشكل نهاية أفعال المجموعة الأولى وينطق E مثل كلمة chanter إذن crier. Mon ami vous crée un site pour vendre des vêtements.